يعني انت عيشتك معايا كانت غلط؟ غلط وستين غلط. انت اناني وناكر ليه الكبير وما بيطمرش فيك؟ انا اللي ساكته على غلطك وقرفك وخيانتك. انا بخونك؟ تاخد سميره معاك اسكندريه كل اسبوع، ولما اسالك تقول لي مقبوريه في الشغل، تجيب نسوان المحل اللي انت فاتحه على البحري، وانا اقول برضه معلش بيتي واولادي ونسوه وهتعدي. هو انت فاكرني هبله؟ اكيد مخك فوت. ما هو ده بقى الكلام اللي انت حاشي بيه دماغ العيال، مخها فوت ما تاخدوش عليها. منك لله ولادي بعد ما كانوا في حضني خليتني غريبه في وسطهم. انت لازم تراعي مشاعرهم عشان يفضلوا يحبوكي. انا ولا عايزاهم يحبوني ولا عايزاك تحبني، ولا انتوا كلكم على بعضكم بقيتوا لازمني. انا كرهك، مش طايق ابص في وشك. من فضلك طلقني. مش هطلقك. هتطلقني ورجلك فوق رقبتك؟ بتضحك عليا ولا ايه؟ ووطي صوتك عشان ولادي. ولادك انت يا حبيبي؟ دول كلاب، دول كلاب، الكلاب اللي كانوا بيتفقوا معاك عليا، اللي كنت بقيت سرهم وانا بقيت العدو. امهم اللي ربت وكبرت وعلمت وطبطبت وشالت وعملت، بقيت انا العدو يا كلاب. اهدي بس كلام عبيط يا ماما. انا كلامي عبيط شقليل. خش اوضتكم. لا ما تخش اوضتهم، يقفوا يتفرجوا على خيبه ابوهم الراجل المحترم، الراجل اللي كنت بجيبه من عند كل ست شويه يا حبيبي، اللي كنت عامله انا بوسك وكنت حاطه في قلبي عشان صوتك قدام ولادك بلا 60 ميله. ده انت زفت، انت هباب، انت اطرام، انت جننتني، انت حرقت دم انت وعيالك. انت بنتك اللي انا اول مره دي عليك، لو عندك كرامه طلعني. انت راجل محترم ما تخلينيش اخلعك. انت طالق يا نادي.